السلام عليكم ومرحبا بك في الكونسيبت جديد بودكاست بالدارجة. بودكاست بالدارجة سي ان مويان اللي يخليني انا وياك نكريو واحد لا بول بوزيتيف. اون فا سميديتي و او ميم طون tu vas réfléchir. لو غيد ديالك في هاد لافونتور هو الصوت ديالي، ومن حقك تعرف شكون هاد الصوت. معك يوسف صامود، 26 سنة، و j'ai toujours été passionné par la communication, par l'échange de connaissances ou de vécu des personnes. وجد لك واحد لو باك على دي تيماتيك بحال لامور، ليدونتيتي، لو ديباسمون دو سوا، و دي سوجي اللي غادي نادابتي على حساب داكشي انت اللي كتقول ليا، التساؤلات اللي عندك، داكشي اللي انت غادي تبروبوزي. هذه هي لا توش ديال بودكاست بالدارجة، اننا نبعدو من لي ديسكور مونولوج، نحاولوا نكرييو واحد لانتراكسيون بيناتنا بجوج. بيان سور لوبجيكتيف ديالي هو نخليك تطرح واحد التساؤل على راسك، حيت هذا هو لو ديبار ديال لو شونجمون. لو شونجمون كيجي عن طريق البحث عن المعرفة. بغيتي تعرف اكثر؟ خليك معنا في ايبيزود جديدة من البودكاست بالدارجة. هلو ومرحبا بك في ايبيزود جديدة من البودكاست بالدارجة. قبل ما نبداو الايبيزود ديال اليوم بغيتك تطلق شي ابتسامة، بغيت نحس you feeling good. ويمكن اليوم غتفهمني كتر علاش كن انسيستي على طون ايتا ديسبري تكون بيس، وعلاش كن انسيستي على لا بول بوزيتيف اللي خاصها تكون بيني وبين. نعطيك ان بتي سين ونبداو. بروفيرب و سيتاسيون ديال اليوم هو هذا: Si tu peux imaginer, tu peux y arriver. Si tu peux rêver, tu peux le devenir. إلا درنا واحد الفلاش باك ديالنا حنا كإنسان في هاد الكرة الأرضية، أي حاجة غتشوفها دارها هاد اليوم، كسوا من لي ميراكل، لي سيت ميرفاي باغ اكزومبل، لي بيراميد، الأهرام، ولا بلو جينيرالمون في لا تكنولوجي وفي الترونسبور، في لابيتا و اكسيتيرا، هي شي حاجة اللي فكر فيها قبل ما يديرها، شي حاجة اللي جاية من لي بونسي pour être exécuté في le monde extérieur. Donc, إلا بغينا نشونجيو شي حاجة في l'entourage ديالنا، خاصنا قبل من كل شيء نقادو المونطال ديالنا، حيت إلا ما كانش ان بون مونطال، ان بون مايندسيت، حياتك غتكون اكسيدونتال اي الياتوار. سوف كو حياتك اوغوزمون ما فيهاش دي اكسيدون، حياتك فيها دي شوا كو تو في واللي انفيستيتي فيهم، بغيتي ولا كرهتي، بالوقت ديالك ولا بالانرجي باش توصل لهم. وشنو كدير دابا، شنو كدير اليوم، هو انت ديسيانو، هو انت لهنا 5 سنين. كنحس بيك بيان بريباري باش تعرف الموضوع ديال اليوم، وبلا سسبانس هو لا لوا داتراكسيون. واحد الموضوع، واحد لا نوسيون اللي ضروري تكون سمعتي بها، اللي ضروري واحد النهار قلتي انايا باغي نطبق لا لوا داتراكسيون. حيت كنا فاش كنا صغار كان عندنا واحد الحلم، كانوا عندنا دي زوبجيكتيف، كنا باغيين نوليو شي حاجه وباغيين نديرو شي حاجه. والفرق هو واش كنعطيو كل شيء وكنكونسونطريو الانرجي ديالنا باش نوصلوا لدوك الاحلام، ولا كنبقاو في واحد النظريه ديال الفوضى، ما عارفين شنو باغين، و او ميم طون كنقول لا، راه ماشي كاع داكشي اللي بغيتو نقدر نديرو. مي بلاتي شنو هي هاد لا لوا داتراكسيون، شنو بغات تقول؟ Le principe de la loi d'attraction هي on attire toujours ce que l'on vibre. كان اتيريو اي حاجه كان فيبريوها، كنديروا لها واحد الفيبراسيون. دونك خاصك تكون عارف شنو بغيتي باش توصل ليه وباش تفيبري، وباش تفيبري خاصك تفيبري بزاف ديال الوقت، ماشي وان شوت تفيبري فيه واحد الوقيته وتبغي وتكونسونطرا عليه واحد الوقيته تقول لا ما عطاني والو سي بون اون ليس.
Au contraire, il a doublé l'effort, doublé le وقت ما وعطيه l'intention ou adopter le bon mindset. Statistiquement, tu dis qu'il y a presque 60 000 pensées qui passent par le cerveau par jour. Donc, il y a 20% des pensées qui sont négatives, sûrement غادي influencer على les 80% اللي بقاو لك من les pensées ديالك. هادشي علاش من les conditions ديال البودكاست ديالنا هو de garder des clabules positifs et de chasser اي élément اللي يقدر يبرزطك à atteindre هذاك المايندسيت qui va te permettre à attracter les choses. Mais شنو هي l'attraction? شنو هي la loi d'attraction? وكيفاش نولي أنا un vrai attractif? La loi d'attraction, il a بغينا نسامبليفيوها هي le pouvoir de la volonté. هي avant tout تبغي شنو كدير وتعطي كل شيء pour le faire vivre. وهاد la volonté هي اللي كتخليك تكونسونطرا على ce que tu fais, quelles que soient les circonstances اللي فيهم وشنو دايز عليك. Pour la simple raison أنك كتآمن que demain sera meilleur. غنديرو ان نوت فلاش باك ونرجعوا ليامات المدرسه. يمكن حتى نتايا كنتي كتخرج فاش كنلعبوا مع الدراري في الساحه كنشدوا المسطرات وكنتفيهم في القند ديالهم واحد لالوب، نشدوا ورقه ولا كانت الشمس كدوز من ديك لالوب وكتشعل العافيه في الورقه. كيفاش هي نورمالمون لا جينا نشرحوها سيونتيفيكمون واحد لومبليتود ديال لي فيبراسيون ديال لي رايون سولي كتكونسونطريهم في واحد لو بوين وكيدوزو بيان سور من داك لو موين اللي هو لا لوب اللي كتخليهم يتكونسونطراو وافيك لا فولونتي كتشعل العافيه. باش نشرح لك اكثر تخيل معايا الا كنتي جالس في واحد البيت وكتبت لك واحد لانديكاسيون في الحيط وديك البيت مظلم وعندك شمعه وحاط الشمعه قدامك وعلى 2 متر باغ اكزومبل قلت لك قرا لي ديك لانديكاسيون اللي كاينه في الحيط، بيان سور ما تقدرش تقراها. مي لو وقفتي ومشيتي لديك لانديكاسيون وديريجيتي ليها ديك الشمعه تقدر تقراها. شنو تقدر تفهم من هذا ليكزومبل هو ان واخا تكون عندك ديك لا سورس لوميير ولا ديك لينيرجي الا ما كانش عندك لو سونس ديريكسيونيل وعرفتي نتايا فين باغي تمشي وفين باغي تمحور ديك لينيرجي ما تقدرش توصل لوبجيكتيف ديالك. دابا نرجعوا للوا د فيبراسيون. هاد لا لوا اللي كتشرح لينا الفرق بين ليسبري ولا ماتيير entre l'état physique et l'état non physique ديال شي حاجه كاينه في لونيفير اللي منهم انا وياك. ومن الحوايج لي نون فيزيك فينا هما المونطال. وفي هذا المونطال فين كاينه لا ماجي، حيت في هذا المونطال كتقدر ديفلوبي دي زوتي كرياتيف وكيخليوك ديفلوبي طون نيفو دو كونسيونس. دابا الا دزنا لي زوند دو بونسي ديالك ولا تو سامبلومون الافكار ديالك هما دي زوند لي كوسميك. كوسميك سيتادير عندهم علاقه مع لونيفير، مع لينيرجي ديال لونيفير واللي كيبانتريو اي وقت واي اسباس. ماشي باغازار الا دي فوا كتكون جالس في واحد لو ليو اكس وواحد لا بيرسون قدر تكون داركم ولا طون بارتنير كيكون في واحد لو ليو ايغريك وهذيك لا بيرسون كتكون محتاجه ليك في داك لو مومون وباغا تهضر معاك. واحد الوقيته نتايا كتحس بواحد لونفي انك تعيط لديك لا بيرسون وفاش كتعيط ليها كتجاوبك كتقول لك سبحان الله يلا هضرت فيك ولا سبحان الله يلا كنت باغي نعيط لك ونهضر معاك يلا فكرت فيك. هاد التفكير سي اون فيبراسيون. هاد التفكير سو سون دي زوند ديال لي بونسي ديال ديك لا بيرسون لي كونيكتي مع لي سيلول السيرفو ديالك. هاد لا كونيكسيون كتخليك تحس كو تا لو سونتيمون دو فير اي دو ريوسير واحد الحاجه بوغ واحد لا ريزون. هادي هي لا لوا د فيبراسيون. دونك الا بغيت نشرح لك على لا لوا داتراكسيون بغيتك تيماجيني واحد الدار. فهاد الدار فيها بزاف ديال لي زيتاج ولا بزاف ديال لي نيفو. هاد الدار غادي نسميوها لا كونسيونس. ليطاج الاول هو اي حاجه عندها علاقه مع ليطا سامبل ديال لا كونسيونس، زعما الحاله ديال الوعي البسيط. وكاع لي نيفو اللي من الفوق هاد النيفو عندها علاقه بلا كونسيونس دو سوا او الوعي الذاتي. ان انيمال اورا توجور ان ايتا سامبل دو كونسيونس، يكون ديما بداك لو نيفو الاول من دار لا كونسيونس. الا خدينا باغ اكزومبل واحد الكلب وكان معاك في البيت، هذاك الكلب غادي يكون عارف راسو معاك في البيت، ما عارفش راسو راه عارفك وهو معاك في البيت. فكر فيها مره اخرى،
حيت الكلب ولا الحيوان كيخدم بلانستان، دونك الكلب عارف ما عارفش راسو راه عارف. الكلب كيخدم الحواس ديالو باش يعرف ويكومونيكي مع لو موند اكستيريور، مي ما يقدرش يكومونيكي مع لو موند انتيريور. انا وياك عندنا لابيليتي باش نشوفو لو موند انتيريور، عندنا لاكسي لداك لو موند انتيريور اللي سميناه ليتا دو كونسيونس دو سوا او حالة الوعي الذاتي. دونك انا وياك اوطون كو هيومان غنكونو مينيموم في ليطاج الثاني من دار لا كونسيونس، ساشون كو كاينين بزاف ديال لي نيفو كو تو بو اتاندر حتى توصل لواحد ليطا دو كونسيونس اللي كنقولوا عليه ديفان ولا كوسميك، اللي كونيكتي مع لونيفير، مع لو موند اونتي دو لانتيريور كوم دو ليكستيريور. وكاع لي ريليجيون اتفقوا على حاجه وحده، كو حنايا ولو كرياتور غادي نكونوا واحد، on pourra se connecter spirituellement et faire du changement sur la terre. ودابا سي ليبر توا دو شوازير لو نيفو دو كونسيونس اللي بغيتي يكون عندك. كتلقى شي ناس عندهم نيفو هابط، وهذا الشيء كيأثر على كيفاش وشنو كيعيشوا، حيت خاصك تعرف شنو باغي باش تاتراكتيه. ما تقدرش تجيب شي حاجه اللي انت ما عارفش. المكتب الا كان ان اكتور في حياتك ماشي هو لو سول فاكتور، لي شوا ديالك، لي بونسي ديالك والانرجي ديالك هما لي فاكتور كلي باش تاتراكتي اي حاجه بغيتي. كيقول لك دمر باش تجيبها، انا كنقول لك خدم باش تجيبها. خدم على راسك، على كيفاش كتفكر ولا فيزيون ديالك، هكا تكون خدمتي كتر على راسك على لا بارتي نون فيزيك اللي فيك، واللي هي اللي غادي تخليك دير دي كونيكسيون مانيفيك. قبل ما نساليو ليبيزود ديال اليوم، نبغيك تبقى في هاد لاتيتود، نبغيك تبقى في هاد لا بول بوزيتيف وتشاسي اي اليمون توكسيك اللي يقدر يبرصدك. اون اتوندون نتلاقاو ان شاء الله في ليبيزود الجايه من البودكاست بالدارجه. تهلا ليا فراسك والسلام عليكم.